فرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان ما إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه فيقول ربي أكرمن كلا بل لا وأما الإنسان ما ابتلاه فأما الإنسان ما ابتلاه ربه فيقول إنسان إذا ما ابتلاه ربه إذا ما ابتلاه ربه فيقول ربي Balik itu, baca satu kali. Amal